Bonjour et bienvenue في هاد لا بارتي الرابعه من لا سيري ديال باك A0. من بين اكثر الحوايج اللي كيضيعوا فيهم التلاميذ النقاط في الامتحان هي لا بارتي ديال ليتود دو سيني او لا دراسه الاشاره. علاش؟ لان دراسه الاشاره كنقدروا نتلاقاوها في بزاف ديال الحالات، نقدروا نتلاقاوها منين نبغيو نحسبوا مثلا اون ليميت، نقدروا نلقاوها منين نبغيو نصاوبوا طابلو دو فارياسيون، طابلو دو كونكافيتي، طابلو ديال لي بوزيسيون ريلاتيف ديال الاوضاع النسبيه وزيد وزيد. ومن بين اهم الطرق اللي كيخصنا نضبطوهم ملي كنبغيو ندرسوا الاشاره هي المتراجحات، يعني نعرفوا كيفاش نخدموا لي زينيكواسيون. داكشي علاش في هاد لابارتي اليوم غادي نشوفوا كيفاش نتعاملوا مع لي زينيكواسيون اكسبونونسيال اي لوغاريتميك في مختلف الحالات اللي يقدروا يتحطوا لنا. الوغ نحاولوا نبداو اول انيكواسيون عندنا اللي هي اي 1 اللي قالوا لنا فيها ريزودغ لينيكواسيون سويفونت. عندي هاد لينيكواسيون كيخصني نلقى الحل ديالها، يعني في لا فان كيخصني نلقى شنو هو داك الاكس لاش من مجال كينتمي، بحيث ان هذه غتكون كبر من ln x au carré بلس 1. كيف ما كنديروا دائما بالنسبه للمعادلات راه سي لو ميم برينسيپ بالنسبه للمتراجحات. يعني لا بروميير دي شوز افير شنو هي ديتيرميني لو دومين ديتود، نحددوا المجال ديال العمل ديالنا. بسيط بزاف، شوف معايا عافاك هنا غنكتب هنا دي او يعني الدومين ديتود اش كيساوي دونك بحال الشكل ديال مجموعه التعريف اكس ابارتينا ار تيل كو. غادي ناخذ لي كونديسيون اللي عندي. شوف معايا بالنسبه لهذه وسطها اكس او كاري بلس 1. اكس او كاري ديما موجب حيت اكس اس 2 ديما موجب، زدتي عليه واحد راه كيبقى ديما موجب، يعني هذا ما فيهش المشكل. هذا هاني ما نهضروش معاه. مع من غنهضر مع هادو اللي هنايا، حيت اكس ما عرفناش كي داير. دونك غنقول اكس كاين وسط الالان دونك خاصو يكون اكبر قطعا من صفر. اي عاوتاني اكس زائد واحد كاينه وسط الالان حتى هي خاصها تكون اكبر قطعا من صفر. هذه غتعطيني اكس كبر من صفر كتبقى كيف ما هي، وهذه غتعطيني اكس كبر زائد واحد ديال الجهه الاخرى غتعطينا موان 1. الوغ الدومين ديتود ديالي هو شنو؟ كناخذوا الشرط الكبير ياك، اكس كبر من صفر اكس كبر من ناقص واحد، الكبير هو صفر، يعني كبر من صفر يعني صفر الفوق، يعني صفر بلس لانفيني. لانفيني ديما مفتوح بالنسبه لصفر اكبر قطعا دونك حتى هو غادي يكون مفتوح. هذا لو دومين ديتود. اوكي راه دابا ندوزو باش نخدموا لينيكواسيون ديالنا. شوفوا معايا عافاكم الان غادي نعاود نكتبها هنا اي واحد ln x بلس ln x بلس 1 اكبر من او تساوي ln ديال x au carré بلس 1. دونك كيف ما قلت لكم عافاكم في لا بارتي بريسيدونت اللي شفنا فيها كيفاش كنخدموا لي زيكواسيون المعادلات، في لو كا ديال لي زيكواسيون لوغاريتميك شنو قلنا؟ يا اما نخرج منها من داك التعبير كامل نخرج منه ln كيساوي ln باش نختزلوا بهم سوا ديزون، او لا كنخرج منها ln كيساوي عدد. نفس الحاجه بالنسبه للمتراجحات، غير خصني ندير هنا ln اكبر من ln. عندي هنايا واحد ln بيناتهم البلس وعندي هنايا غير واحد، دونك شنو ما يمكنش نختزل ديريكتومون. شنو غادي ندير؟ غنخدم دوك الخاصيات اللي شفنا اللي هما شنو؟ اللي هو فين ما كيكون عندي جوج ديال لي زلان بيناتهم زائد كيتجمعوا في ln واحد وكيولي بيناتهم الضرب. الوغ شوف معايا هذه شنو غادي تولي؟ شوف معايا هنا ln ديال x عامل x زائد واحد اكبر من او تساوي ln ديال x او كاري بلس 1. اوكي غير الجمع كيولي برودوي كيولي ضرب، هذه قاعده في الدرس. تكافئ ln ديال نشر x في x او كاري x في واحد زائد x اكبر من او تساوي ln ديال x او كاري بلس 1. من بعد شنو غادي ندير؟ فوالا هنا نورمالمون حنا كندخلوا ليكسبونونسيال، ولكن بكل بساطه كنقول لك عندك ln اختزل ليا بهم. شنو غتبقى؟ غتبقى لك هنا x او كاري بلس x اكبر من او تساوي x او كاري بلس 1. اوكي الفكره واضحه. من بعد شنو غادي ندير؟ شوف معايا عندي هنا x او كاري وعندي هنا x او كاري كيتختزلوا. شنو كتبقى؟ كتبقى x اكبر من او تساوي واحد. دونك شوف معايا عافاك دونك لونسومبل دي سوليسيون ديال لينيكواسيون الاولى قلت لك اكس خاص يكون كبر من واحد، يعني شنو هو المجال اللي غادي ناخذ؟ واحد الفوق، يعني واحد بلس لانفيني. لانفيني ديما مفتوح وواحد عندي او تساوي غيكون مغلوق. وهكا كنكونوا جاوبنا على لا بروميير انيكواسيون. نتمنى تكون واضحه وندوز لينيكواسيون الثانيه. إذا لينيكواسيون الثانية اللي عندنا قالوا لنا فيها ln x au carré moins 3 ln x plus 2 inférieur strictement à 0. ديما لا بروميير دي شوز افير شنو هي؟ دومين ديتود. واخا ما يتطلبش منك خاصك انت تعطيه. الوغ شوف
دومين ديتود في هذه الحاله باين بزاف. عندي واحد الشرط اللي كاين اللي هو الالان، حيت الشروط كاين ثلاثه، الالان جذر المقام. عندي هنا غير الالان، كنقول داكشي اللي وسط الالان اكس خاص يكون كبر قطعا من صفر، يعني من صفر للفوق، دونك من صفر لبلوس لانفيني. هذه باينه ديريكتومون حيت عندي غير اكس. ابخي شنو غادي نديرو؟ غنتفكروا الطرق كيفاش كنخدموا لي زينيكواسيون. اشنو قلنا؟ يا اما نلقى الان كيساوي الان ولا اكبر من الان باش نختزل بهم بجوج، يا اما الان بوحدو كيساوي ولا اكبر من عدد باش كندير جهه اخرى كيولي اكسبونونسيال. ولكن شوفوا معايا هذا لو كا كيفاش داير شويه في شكل ياك. هنا عندي جوج ديال الالانات وعندي عدد، دونك ما يمكنش نقول الان صغر من الان حيت غيشيط عدد غيدير ليا مشكل، وما يمكنش نقول الان صغر من عدد حيت غيشيط الان غيدير ليا مشكل. في هذه الحاله دونك راكم جو كرو عرفتوا كيفاش غادي نخدموها. سي لا ميثود ديال شونجمون دو فاريابل اللي كنا درنا في لي زيكواسيون. وباش كنتاكد منها بالضبط باللي فعلا هي لا ميثود شونجمون دو فاريابل، كنعرف كنشوف باللي الاس ديال هذا الاول ديال لو بروميير تيرم هو الدوبل ديال الاس ديال لو دوزيام تيرم. ايفيكتيفمون الاس ديال هذا الاول شحال هو جوج، والاس ديال الثانيه شحال هو واحد، حيت هذه هي اس واحد وجوج هي الدوبل ديال واحد. كنعرف باللي سيغمون عندي لا ميثود شونجمون دو فاريابل بسيطه بزاف. شوف معايا كنكتب اون بوز ناضع بالعربيه، اون بوز واحد اكس كبيره كتساوي شنو قلنا كناخذوا هذاك اللي الاس ديالو واحد ولا داك النص ديال الاس، يعني داك اللي الوسط الان اكس. دونك شوف لينيكواسيون كيفاش غادي تولي. بلاصه الان اكس دير اكس كبيره، عندك الان اكس او كاري يعني غتولي اكس كبيره او كاري ناقص 3 الان اكس يعني تناقص 3 اكس زائد جوج، ديما بغيناها تكون صغر من صفر. اوكي دابا هذه كتولي بحال الشكل ديال الحدوديه من الدرجه الثانيه، بولينوم سكون دوغري. بغيناه يكون صغر من صفر يعني بغينا نعرفوا الاشاره ديالو. اشنو كنديروا؟ كندرسوا الاشاره ديال البولينوم. وكيفاش كنديروا ندرسوا الاشاره ديال البولينوم سكون دوغري؟ هادشي هو اللي درنا ليه الغابيل في شهر 9. توت سامبلومون كنحسب له الدلتا ديالو، وعلى حسب داك الدلتا كنقاد الطابلو دو سيني. تبع معايا امور بسيطه بزاف. غنحسب دلتا، دونك غنديرها هنا ديريكتومون. دلتا مني غادي نحسبوه رابيدمون باش ما نضيعوش الوقت. دلتا غنحسبوه غنلقاو فيه واحد اللي هو اكبر قطعا من صفر. اوكي دلتا ناقص بي بلوتو الدلتا كيتحسب بي كاري موان 4 اي سي. دابا لي سوليسيون طالما دلتا اكبر من واحد يعني عندها جوج الحلول. هاد جوج الحلول شكون هما اكس واحد و اكس جوج. اكس واحد اش كيساوي ناقص بي. البي هو العدد الثاني، الكويفيسيون المعامل الثاني، الناقص ديالو هو ناقص 3 بالناقص 3 ناقص جذر دلتا يعني ناقص الجذر ديال واحد اللي هي واحد نيت على جوج مضروبه في ا. شكون هو الا؟ هو الكويفيسيون ديال لو بروميير تيرم، يعني هذا شحال هو العدد اللي كاين هنا؟ هو واحد. جوج في واحد جوج. القاعده ديال دلتا راكم كتعرفوها. غنحسب هذه 3 ناقص جوج، جوج على جوج هي واحد. الثانيه عاوتاني الا عرفت هذه كنقلب ندير الكونجوغي ديالها هنايا، يعني 3 زائد 1 على جوج. كان هنا ناقص دير هنا زائد. 3 زائد 1 4 على جوج هي 2. مزيان. دابا مني لقينا هاد لي سوليسيون راه ماشي هما لي سوليسيون فينال ياك، غنصاوب بهم طابلو دو سيني. شوف معايا عافاك مزيان. طابلو دو سيني ديال لو كاد دان بولينوم سكون دوغري سهله. دونك عندي اكس موان لانفيني بلس لانفيني. كنحط الحلول اللي لقيت هنا اللي هما واحد وجوج، كندير باللي راه كتانولا هنا وكتانولا هنا. هنا بيان سور كنكتب ديك الحدود ديالي عندي، يعني هذه كنكتبها هنايا. دابا لي سيني تبع معايا عافاك. هادو قواعد ديال الدروس راكم درتوهم ديجا وحطيتهم لكم في لي بولي كوبيي. فاش كيكون عندي الدلتا اكبر من صفر دونك عندها جوج الحلول. اشنو كنديروا في لي سيني؟ كنقولوا لانفيرس دو سيني دو ا اونتر لي غاسيني، عكس اشاره ا داخل الجذرين. شكون هما الجذرين؟ لي غاسيني هما هاد الحلول. العكس ديال الاشاره ديال ا ديرهم وسط داك الحلول. شكون هو ا؟ تفكر باللي ا هو العدد اللي هنا. شحال هو الاشاره ديال ا؟ زائد. راه هنا كاين واحد زائد. دير لي العكس ديال الاشاره ديالته هنا، هو زائد يعني دير هنا ناقص. و لو ميم سيني دو ا في لي زيكستريميتي، نفس اشاره ا في الطرفين، يعني هنا زائد وهنا زائد. شوف دابا شنو غادي نديرو كونكلوزيون. دابا غادي نستنتج طابلو دو سيني ماشي ديال هادي، لا ديال هادي اللي عندي هنايا. شوف شنو غادي ندير عافاك. اول حاجه غادي نحط هنايا اكس كتساوي الان اكس ياك. اش كتعطيني هادي في الحل الاول؟ ياك اكس قلنا هو الان اكس، و اكس الاولى شحال عطات؟ عطات واحد، يعني الان اكس
كتساوي واحد. علاش؟ حيت داك الفاريابل اللي خدينا قلنا اكس كبيره هو الين اكس، و اكس كبيره قلنا يقدر يكون واحد، دونك الين اكس تقدر تكون واحد. ايوا مباشره منها شنو غتستنتج؟ الا قلت لك الين اكس كتساوي واحد، يعني اكس شنو كيساوي؟ صيفط الالين للجهه الاخرى، شنو كيولي الالين؟ كيولي اكسبونونسيال، يعني اكس بو اس واحد، يعني نيت غير اكس بو. الحاله الثانيه قلنا اكس ديما قلنا هو الين اكس ياك، دونك في لو كا الثاني بلا سوليسيون الثانيه غنلقى بلي الين اكس كتساوي شنو؟ جوج. علاش؟ حيت في لا سوليسيون الثانيه اكس كبيره هي جوج، وحيت اكس كبيره هي الين اكس، دونك الين اكس هي جوج. نفس الشيء نستنتج الاكس الصغيره شحال كيسوى، صيفط ليا الالين للجهه الاخرى، يعني غتبقى اكس اش كيولي الالين اكسبونونسيال او كاري. دابا من هنا غنستنتج الطابلو دو سيني. شوف معايا غندير الطابلو ديالي، اوكي، اكس صغيره اكس صغيره، شوف ما غاديش ندير موان لانفيني بلس لانفيني، اتونسيون هنا فين كتلعب الدور هذا الدومين ديتود، راه حنا خدامين غير في زيرو حتى بلس لانفيني، دونك غنكتب هنا زيرو بلس لانفيني. بطبيعه الحال قلنا زيرو مفتوح، دونك هنا زيرو ما داخلش. هنا بيان سور شنو غادي تكتب في هذه البلاصه؟ انا ما بقاش ليا ليسباس، هنا شنو كتكتب؟ كتكتب هذه اللي عندك معنيه بالامر. دابا راه نشوفوا نحطوا لي سوليسيون ديالنا، لي سوليسيون كاينين قلنا جوج، كاين هذا وكاين هذا، دونك غنبدا باكسبونونسيال عاد اكسبونونسيال وكاري، اوكي، لان باين شكون اللي كبير باين شكون اللي صغير. هذا اكسبو راه موجب، دونك او كاري ديالو غيكون كبر منه، دونك قلنا كتنعدم في هذا وكتنعدم في لا سوليسيون الثانيه. لي ميم سيني كنغارديهم، ناقص زائد زائد. دابا شوف شنو غادي ندير، دونك اس لونسومبل دي سوليسيون شكون هو؟ حنا دابا هاد البولين ماشي هاد البولينوم، هاد ليكسبرسيون هادي هنا فين مهم عافاكم شويه التركيز. هاد ليكسبرسيون هادي كيفاش بغيناها تكون؟ واش بغيناها تكون موجبه ولا سالبه؟ بغيناها تكون صغر من صفر. صغر من صفر سافو دير نيجاتيف، سالبه. كنرجع للطابلو ديالي كنقلب فينا بلاصه هي كتكون سالبه. شوف معايا كتكون سالبه في هاد لابارتي. شنو هي هاد لابارتي؟ هي هاد لا زون هادي اللي هاد لانترفال. يعني شنو؟ يعني من او حتى ل او كاري. هنا كيبقى السؤال، واش دوك لي بورن واش غنديرهم مفتوحين ولا مغلوقين؟ باش كتعرفها كترجع لداك السامبول اللي عندك ستريكتومون انفيريور، يعني اصغر قطعا كتعرف باللي غادي يكونوا مفتوحين من الطرفين. نتمنى الفكره تكون واضحه وندوز لينيكواسيون الثالثه. اذا لا تروازيام انيكواسيون اللي عندنا سي اون انيكواسيون اللي هي اكسبونونسيال، فيها الاكسبونونسيال exponentielle x plus 1 moins expo moins x supérieur ou égal à 0. Comme d'habitude, la première des choses à régler, c'est le domaine d'étude اللي سهل في هذه الحالة. Donc, domaine d'étude, DE, شوف معايا. هنا ما عندي لا جذر لا ln لا مقام، ما عنديش contrainte directement ما كاين والو، donc domaine d'étude هو R. الوغ شوف تبع معايا شنو غادي نديرو هنايا. اول حاجه راه بحال الان بحال الاكسبونونسيال نفس الحالات، نحاول ما امكن نخلق اكسبو اكبر من اكسبو، دونك هذه شنو غادي تولي اكسبو اكس بلس 1 سوبيريور او ايغال ا كوا ا اكسبو موان اكس. هنا غنحاول نديطاي شويه بحكم ان هذه صغيره دغيا، دونك شوف عندي اكسبو اكس بلس 1 اكسبو موان اكس، غندخل عليهم الالين في الطرفين. هذا هو اللي كنترجموه حنا كنقولوا بالدارجه اختزال، ولكن هو ماشي اختزال في الحقيقه. غندخل الين ديال اكس بو اكس بلس 1 سوبيريور او ايغال الين ديال اكس بو موان اكس. علاش؟ لان هاد الالين سي اون فونكسيون اللي هي كونتينيو وعندي انها كرواسونت، دونك ما غيتقلبش لوردر اللي كتكافئ. شوف معايا عافاك هنايا الالين مع الاكسبو كيتختزل كتبقى ليا اكس بلس 1 سوبيريور ا كوا، الالين مع الاكسبو كيتختزل كتبقى ليا موان اكس. هو داكشي علاش في الحقيقه كنقول لكم اختزل اكسبو مع اكسبو غتبقى اكس بلس 1 اكبر من ناقص اكس. شنو غادي ندير؟ الاعداد في طرف المجاهيل في طرف، يعني غادي نجيب اكس لهنا، دونك اكس بلس اكس سوبيريور و ايغال ا كوا، صيفط ليا واحد الجهه اخرى ناقص واحد، يعني 2 اكس سوبيريور ا موان 1. Par conséquence, غنستنتج باللي x supérieur à moins 1 sur 2. Alors, l'ensemble des solutions, donc غنكتبها هنايا، donc S3 هو شنو؟ x كبر من ناقص واحد على جوج، يعني من ناقص واحد على جوج الفوق، حيت كبر منه الفوق يعني بلس لانفيني. لانفيني ديما اوفير، بالنسبه لناقص واحد على جوج عندي او تساوي، دونك غادي تكون فيرمي. وهذا هو الجواب ديال لينيكواسيون الثالثه. وندوزو دابا لينيكواسيون سويفونت.
اذا شوفوا معايا اخر ايكواسيون ليكواسيون الرابعه اللي هي racine 3 sur 2 à la puissance de x plus 2 racine 3 sur 2 à la puissance x moins 8 inférieur ou égal à 0. Alors شوف معايا هذه غتخدم بواحد لا ميثود ان بو ديفيرونت. علاش؟ لان هنا كنرد البال باللي هذاك لانكوني اللي كنقلب عليه هذاك المجهول كاين في الاس، دونك كنعرف باللي هذه راه ما غتخرجش ديريكتومون. وشوف معايا هنا غنعطيك واحد لانديس باش تقدر تخدم شي حوايج اللي بساط بزاف اللي هما شنو المتطابقات الهامه لي زيدونتيتي ريماركابل. هذه غنقدروا نحولوها لمتطابقه هامه، ولكن باش عرفت باللي غتحول شوف معايا كاينين جوج لي زانديس. لو بروميير هو انه لا بويسونس ديال لو بروميير تيرم الاس ديالو الدوبل ديال لا بويسونس ديال الدوزيام تيرم. الاس ديال الحد الاول كيكون الدوبل ديال الاس ديال الحد الثاني. كنعرف باللي هنا كاينه المتطابقه الهامه، هنا عندي اكس هنا عندي جوج اكس. لو كان ما كانت هنا جوج اكس هنا خص تكون عندي 4 اكس باش نقدر ندير متطابقه هامه. اوكي هذا الانديس الاول. خاصني واحد الانديس واحد اخر. شنو هو ان داك لو دوزيام تيرم كيخص نخرج منه انه مضروب في جوج، وفي هذه الحاله راها دوني ها هي مضروبه في جوج. دونك شوف معايا كيفاش غادي نديروا ليها. اول حاجه خليني نفكرك بلي زيدونتيتي ريماركابل، واللي غتهمنا هنايا بزاف هي ديال ا بلس بي او كاري. هذه شنو كتسوى؟ كتسوى ا كاري بلس 2 ا بي بلس بي كاري. يعني الا عندي هذه نقدر نكتبها لهذا الشكل، والا عندي هذه نقدر حتى هي نكتبها لهذا الشكل. اوكي دونك بطبيعه الحال هذه نقدروا نديروا لها شونجمون دو فاريابل ونخدموها بدلتا، مي ديك الطريقه شفناها. بغيت نعطيكم دابا طريقه جديده ديال كيفاش تخدم بالمتطابقات الهامه وكتجاوب دغيا. شوف شنو غادي ندير هنايا. غنكتب هنايا تكافئ جذر 3 على جوج على بويسونس اكس على بويسونس أس 2. دابا بحال قلتيها هو ا أس 2 زائد جوج في الأ في البي. شنو هو بي؟ هو واحد، حيت هذه راه هي نيت في راسها. اوكي زائد شنو خاصني دابا؟ شوف ها ا أس 2 زائد جوج ا هذا كامل ا في بي. شنو خاصها مازال؟ زائد بي أس 2. شكون هو البي اللي قلنا؟ هو واحد، حيت هذه نضربها في واحد ما كاينش شي عدد اخر. عندي جوج القاعده ديال هاد جوج هذه ها هي كاينه. عندي هذا كامل هو ا، ايوا خصني بي ما كاينش كيفاش، دونك بي هو واحد. يعني هنا خصني نقول زائد بي وكاري يعني زائد واحد أس 2. دابا هاد واحد في الحقيقه ديالو راه ما كانش، حنا زدناه. ماشي بحال هاد واحد اللي ضربناه هنايا. هاد واحد اللي ضربت راه هانيه، راه هذا هو نيت مضروب في واحد، ولكن هاد واحد اللي زدت هنا لا هذاك انا زدته. دونك الا زدت واحد شنو خصني ندير؟ زدت واحد نقص واحد باش يبقى ديما ليكيليبر. دونك شوف زدت واحد ناقص واحد عاد ناقص ديك 8 اللي كانت اصغر من او تساوي صفر. اوكي دابا شوفوا شنو غنديروا. غناخذوا هاد لابارتي هادي كامله نعملها ردها متطابقه هامه. ا أس 2 زائد جوج ا بي زائد بي أس 2 راه واحد هو واحد أس 2. ها هي القاعده. اشنو كتولي بالتعميل؟ كتولي ا زائد بي كلها أس 2. دونك هذه غتعطيني شنو؟ غتعطيني الأ اللي هو غاسين 3 سور 2 على بويسونس اكس زائد البي. شكون هو بي؟ هو هذا واحد هذا يعني زائد واحد كلها أس 2 عاد ناقص واحد ناقص 8 راه هي ناقص 9 يعني أصغر من أو تساوي صفر. نكمل عليها بحال هذا الشكل. جذر 3 على جوج أس إكس زائد واحد كلها أس 2 أكبر أصغر من أو تساوي صيفط لي ناقص 9 للجهة الأخرى. شنو غتولي؟ غتولي 9 تكافئ. شوف معايا شنو غندير. غاسين 3 سور 2 على بويسونس إكس زائد واحد اصغر من او تساوي. شوف شنو غندير. هاد أس 2 صيفطها. دابا حنا غنبداو نصيفطوا شويه بشويه للجهه الاخرى. صيفط لي أس 2 للجهه الاخرى. شنو غادي تولي؟ الأس 2 شنو كيولي؟ زائد كيولي ناقص، الضرب كيولي قسمه، والأس كيولي جذر اكزاكتومون. دونك غادي تولي اصغر من جذر 9. وشحال هي جذر 9؟ معروفه جذر 9 راه هي 3. اوكي واضحه الشباب منين جات 3؟ باش شي واحد يقول لك منين جات 3 راه غير أس 2 صيفطناه للجهه الاخرى ولا جذر، وجذر 9 هو 3. زيد هذه كتكافئ شنو؟ جذر 3 على جوج أس إكس اصغر من او تساوي زائد واحد صيفطو للجهه الاخرى. شنو غيولي؟ غيولي ناقص واحد. شوف
راه حنا غير باش نبسطوا كنقول لك صيفط للجهه الاخرى، حيت ملي كتخيل الحاجه كتهزها من هنا وتحطها هنا كتولي سهله في الفهم. ولكن في الحقيقه شنو كيطرا؟ في الحقيقه راه ماشي كنصيفطوا واحد للجهه الاخرى، في الحقيقه كنقولوا هنا ناقص واحد وهنا ناقص واحد زائد واحد ناقص واحد كتمشي الى اخره، ولكن غير من باب التبسيط كنقول لك هز هذه ديها للجهه الاخرى. دونك واحد للجهه الاخرى غتولي ناقص واحد، 3 ناقص واحد حيت غتصيفط هذه للجهه الاخرى غتولي 3 ناقص واحد هي شحال؟ هي 2. اوكي دابا مني وصلنا لهنا شنو غادي نديرو؟ حنا تفكر باللي كتقلب على اكس، انت خاصك الاكس كيفاش داير؟ انا داك الاكس شوف فين كاين، معلق عندي في الاس. الوغ شنو خصني ندير باش نلقاه؟ اول حاجه نديرها خاصو ينزل من داك الاس، هو الاول عاد ديك الساعات نهضروا معاه. وشنو هو الميكانيزم في المات اللي كينزل ليا لا بويسونس؟ قريتوه وكتعرفوه كاملين، هو الالان، حيت كنعرفوا هذه القاعده الالان ديال شي اكس على بويسونس شي ان كتساوي شنو؟ الاس كينزل كتولي ان ln اكس. بطبيعه الحال القاعده في الاول هذا ان عدد صحيح طبيعي ولكن كتبرولونجا حتى على ار. دونك شنو غندير؟ خاصني هنا ندخل ln، الوغ غادي نقول ln ديال جذر 3 على 2 اس اكس، هادشي كاملو وسط الالان. وحيت دخلت الالان في الطرف راه خصني ندخل الالان في الطرف الاخر، يعني غتولي اصغر من الان ديال 2. الرمز ما كيتقلبش بطبيعه الحال حيت الالان كرواسون. كمل شوف شنو غادي يطرا. اش قلنا الالان شنو هو لوبجيكتيف ديالو اصلا باش درناه؟ باش ينزل ليا الاس. دونك غينزل الاس غادي تولي اكس في الالان ديال جذر 3 على 2 مالها اصغر من او تساوي الالان ديال 2. يعني قدامها غادي نستنتج دابا انا بغيت اكس شحال كيسوى. شوف عندي اكس مضروب في هذا العدد مضروب فيه، الضرب اش كيولي؟ عاوتاني كيولي قسمه. دونك غادي تولي هذه هنايا غتولي الان 2 مقسومه على الالان، شوف هذا ديناه لتحت على الان جذر 3 على 2. هنا عفاكم كاين واحد القضيه اللي الاغلبيه فيها غلط فيها من عطيتكم التمرين. شنو هي فاش قسم على هذا الرمز هذا ما هضر معاه ما والو، خلاه كيف ما هو. اتونسيون راه هنا فين كاين الفرق بين المعادلات والمتراجحات. المعادله ماشي مشكل كتقسم صافي ما يساوي لا قلبتيه كيبقى نيت يساوي، ولكن في لي زينيكواسيون في المتراجحات كيخصني نضرب الحساب. فين ما ضربت او لا قسمت على شي عدد سالب راه كنقلب لوردر كنقلب الرمز. دابا انا هنا شنو درت؟ قسمت على واحد العدد، ولكن داك العدد واش موجب ولا سالب؟ كاين اللي من الدقه الاولى غيشوفوا بحال هكا غيقول لك الان جذر 3 على 2 ما فيهاش ناقص دونك راه موجب، يعني غنخلي الرمز كيف ما هو. اتونسيون راه الالان غدار، رد معايا البال، الالان غدار ما تثقش فيه، حسبها في الكالكولاتريس تتاكد. كاين اللي بطبيعه الحال غيغيزونيها بعقله غيقارن هاد الجوج الى اخره، ولكن حنا ما عندناش مشكل. غادي تاخذ الكالكولاتريس ديالك داكور، غناخذوا الكالكولاتريس غنحسب لا فالور المقربه ديال الان. دونك غنكتب الان راسين 3 سور 2 مقسومه على 2 اللي كتسوى ناقص 0.14 انسي دو سويت، يعني هو عدد سالب القيمه ديالو سالبه. الوغ شنو غندير؟ مني انا قسمت على عدد سالب هذا الرمز هذا راه كيتقلب كيولي اكبر من او يساوي، اوكي كيولي اكبر من او يساوي حيت قسمنا على عدد سالب. دونك كنستنتج دابا لونسومبل دي سوليسيون. دونك اس 4 بيان سور الرابعه هذه كتساوي شنو؟ اكس كيفاش قلنا خصو يكون؟ ها هو الجواب شوف معايا هنا، هو هذا باش ما يدخلش لكم. اكس قلنا خصو يكون سوبيريور او ايكال اكبر من او يساوي هذا العدد، يعني من داك العدد للفوق. دونك غنكتب هنايا الان ديال 2 على الان ديال جذر 3 على 2 تال بلس لانفيني. لانفيني خلاص ديما اوفير، وبالنسبه لهذا العدد هذا كي غيكون حيت عندي اكبر او تساوي، الا عندي في التمرين او تساوي راه غادي تكون فيرمي، لو كانت اكبر قطعا راه غادي تكون اوفيرت. وهكا غنكونوا سالينا هاد لي زينيكواسيون اللي بغيت نخدم معكم ولي ديفيرونت ميثود باش كيتخدموا. نتمنى يكونوا واضحين وتكونوا فهمتوهم وضبطوهم مزيان، لان سيغمون غنحتاجوهم ملي نخدموا لي فونكسيون، وممكن يتحط لكم كيستيون انديبوندونت يعني سؤال مستقل ديال لي زينيكواسيون ولا لي زيكواسيون في ليكزامان. نشوفكم في فيديو وحده اخرى، السلام عليكم.